وصل الصيف وضروري ما نحضروا شي حاجة صحية اقتصادية باردة ومنعشه للوليدات. هذا العصير غادي يعجبكم وبزاف. اول حاجة غادي ناخذ جوج حبات ديال المشمش، حبه ديال البرتقال نحيد ليهم العظيمات ونقطعهم طريفات صغارين. البرتقاله غنحيد ليها العظيمات وهذوك العروق اللي تيكونوا بيضين حتى هما غادي نحيدوهم. غنديرهم في الخلاط اللي غنعصر فيه هذا العصير هذا. غنزيد ليهم السكر على حسب الذوق ديال كل واحد، وغنزيد ليهم تقريبا لتر ونص ديال الماء. صافي نطحنهم مزيان في الاول وندوزهم في الصفاي. هذاك التخت اللي غادي يبقى ليا ما غاديش نرميه، غنحتفظ به وغنعاود نزيد له الماء المرة الثانية وغنطحنه باش ناخذ منه جميع العناصر اللي فيه. صافي ملي غنزيد له الماء وغادي نطحنوه غنخلطو مع داك العصير الاول اللي حضرنا، غادي نخلطهم بزوجهم. والماء ضيفوه على حسب نتوما اللي بغيتو، سواء بغيتو خاتر بزاف اولا بغيتو خفيف. صافي وغادي نقدمهم، كيجي رائع منعش بارد وبدون مواد مسرطنه. اذا عجبكم ما تنساونيش.